السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا يعني على هذا المدرب التونسي. شوف، خاصة الاعلام التونسية وين قال لك رد على بالماضي. شوف هذاك رضا الفيل، كاين بزاف اسماوات التونسيين وين كانوا القنوات تاعنا كانوا يجيبوهم باش يقصفوا في مصر 2019. كان كمال مهوي كانوا يجيبوهم ويقصفوا ولاد بلادهم. راك تشوف كيفاش وما علموهم باش يقصفونا حنا. الحاجة اللي بيناتنا وين انايا ما نكذبش عليكم، في ديك الضربة 2019 كان عندي même القناة تاع الهداف بروحها كانت حاطتني في الشرع. ناس على بالكم، ودافعت داني النيف هكا، دافعت على الجزائر. المهم جزائري، حاجة بيناتنا تقعد بيناتنا، بصح باش يدخل براني وباش حنا نفرحوا ما غاديش نفرح. malgré بالماضي، حنايا بالماضي انا ننتقده الجانب الرياضي، يا خلينا ننتقده الجانب الرياضي. انا ماشي عاجبني يعني في الاستدعاءات كيما جاب هذاك العيادي، وجاب كيما من قبل جاب مجد، ماشي عاجبتني، خاطر نعرف بلي كاين امور وحده اخرين خافية اللي الشعب مازال ما شافهاش، مازال السيطرة عليهم هذه. بصح باش يدخل التوانسة يستهزئوا يعني بواحد جزائري، انا نكون من الاوائل اللي ندافع عليه. بصح ندافع عليه في هذا الصوالح انا، بصح نقعد باش يكون في عندكم، نقعد ضده في العمل تاعه، نقعد نقول باللي هو بسبابه بالماضي، بسبابه ما روحناش coupe du monde، نقعد نقولها هذه. بصح باش يدخل تونسي وين شعنا، وين مدرب تونسي هذا قادري، وين يرد على المدرب الجزائري جمال بالماضي الذي قال حسب الصحافة التونسية الجزائر أفضل من تونسيين وكل المنتخبات الإفريقية المتأهلة للمونديال. وين قادري وين رد عليه، وين قال له إن شاء الله أنتم جزائريون احتفظوا باللقب الأفضل على الورق ونحن التونسيين دائما في المونديال. للعلم الصحافة التونسية تغالط يعني في المدرب منتخبهم والرأي العام التونسي بخصوص تصريحات تاع بالماضي الذي لم يقل أبدا، عند ربي ما قالهاش ما تنقلته، بل قال فزنا على كل المنتخبات المتأهلة للمونديال إلا المغرب أننا لم نواجهها. لكن الإعلام التونسي اختار تزييف التصريحات الناخب الجزائري لأنه ما زال تحت تأثير ثنائية رادس وهدف سعيود القاتل. احنا هذو الناس ما زالوا يعني ضرتهم، ماشي ضرينهم من ربحناهم 2-0 في تونس، لا، ما زالت غايضتهم يعني من ربحناهم في ال finale تاع كاس العرب. حنايا كنبقاو نشوفو ربحنا تونس في مباراة رسمية finale بالفريق الثاني. هما ديروا حسابكم كان خاص عندهم الخزري، كان خاصهم الخزري، ونقولوا بلي équipe nationale تاع اللي راحت ال coupe du monde. حنا فانيك لازم نسكتوا شوية، حنا حقنا فانيك نسكتوا شوية على بالك. حنا فانيك تبقى تشوف نفخنا روحنا بزاف، تا ما وليناش نطيقو نمشو، ما وليناش نطيقو نلعبو. حنا فانيك شوية شوية ولينا نشوفو رواحنا، تا ولينا نفخنا ما وليناش نطيقو نمشو، ولينا نتكورو، ولينا نتبعو غير الحدوره. ما هو دي غير مع الحدوره، بولا نتايا تحطها في بلاصتها ما تمشيش، تحطها في الحدوره تمشي. اما لو ولينا في الحدوره دروك بسببنا حنايا، مازال كاين مازال كاين ناس يقدسوا الناس. انا راني ضد كيما هاك، انا في هذا الجانب نوقف مع ولد بلادي، راني مع ولد بلادي دروك. بصح في هذا الجانب بركا، مع الجانب واحد اخر قضية تاع في l'équipe nationale مازالت ماشي عاجبتني روحك من 2019، من حيت دينا coupe d'Afrique ورواح لهنا ما دارتش مليح، ما دارتش مليح. وين كنا نقولوا بلي نروحوا نجيبوا coupe du monde. اليوم راك تشوف، خاطش علاه هادو راك تشوف المغاربة نهضروا صح، المغاربة ما هضروهاش. باش انا كي نقول لكم بلي هاد الناس يعني كي يسيبوك ما تشوفش الضوء، خاطر كي تبقى تشوف الشعب بين الشعب المغربي والشعب التونسي، الشعب التونسي ما يبغيكش، بصح الشعب المغربي يبغي الجزائر. هذه باش يكون على بالكم، هذه ماشي غير اليوم نهدرها منذ زمان. نقول باللي هذوك يقول لك نحبوكم برشا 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 على جال الاموال اللي برشا، صح مغربي يبغيك، مغربي كيقول لك راني معاك راه معاك. جا الشعب رانا نهضروا الشعب بيناتنا الشعب، هذه باش يكون على بالكم. بصح التونسي يلعبها يبغيك، بصح ما يبغيش الجزائر، باش يكون على بالكم. contraire هذه باش يكون على بالكم. على ذيك نقولوا باللي راك تشوف يعني يقارعوا يترصدوا بيك يعني من كل جوانب، يقارعوا لك في اي دوره، يقارعوا في اي دوره. حقو كومي قالوها له هذا المدرب هذا قادري ولا كيما كومي قالوها له وقالوا انا ما سمعتهاش تنسمعه ونرد normal. malgré حنا كنا بكري نضحكوا كاع على الغاشي ملي كنا نربحوها، كنا كاع الغاشي نضحكوا عليهم. اليوم شوف كيفاش دارت علينا، خاطر علاه ما خدمنالاش. كون درنا كيما السينيغال ما كاش اللي يحل فمه، mais يبغي يحل فمو تدخلوا ذبانه، اللي يحل فمو تدخلوا ذبانه، اللي يحل فمو تدخلوا ذبانه. كون خدمنا دروك شكون اللي يقول لك باللي انا نلقى السينيغال؟ كاش اللي يقول لك نلقى السينيغال، ما كاش اللي يقول لك نلقى السينيغال. لازم كي تقول نلقى، كي تلقى السينيغال تبات قاعد. حنا كنا واحد الايامات كنا كيما هاك، malgré حنا كي كنا كيما كانت الناس تخدم في روحها، كانت توجد في روحها، وحنا كنا غير نربحو برك. حنا ما كناش نوجدو في روحنا، كنا نربحو برك. ونهار اللي وجدت الناس روحهم بان الحجم تاعنا. كي الناس وجدت روحها بنات روحها، حنا بان الحجم تاعنا، خاطر خدمنا لها. اليوم هذا التونسي ما يهدرش، كو خدمنا من 2019 خاطر 4 سنين كو خدمنا لها، هذا التونسي ما يهدرش. وحنا بركاونا تاع ربحنا كاع les Africains راهم في عاودي ربحاتك، راهي وحده ربحتنا راهي في الكاميرون. لازم نتواضعوا، لازم كيما نهار الاول نتواضعوا، نحطوا روحنا في الارض ونمشوا في طعم نمشوا. خاطر حنايا قال لك الغراب جاب يمشي مشية الحمام، ما مشى مشية الحمام عاود مشيتو صابها راحت. على ذيك لازم حنا نتواضعوا، نحطوا كرعين نمشيو مشية تاعنا، لازم نمشيو مشية تاعنا. بركاو من واحد داير تصويره شفتها في الفيسبوك، داير بالماضي يتوشي في شعر تاع ادم الوناس، قال لك شعر انضباط والصرامه. يا ودي ها بركا يا ودي ها نلو الشيطان، ما زلتو غير انضباط والصرامه. عاودي ها شوية الارض حميده، الارض حميده، الارض تاع شوية انضباط ولا الصرامه. يا ربي اللي راه داريه ورا الانضباط ورا الانصرام. يا ودي في الشعر الناس في ال coupe du monde، وحنا نقعدو نعسو في الانضباط في الشعر. الناس في ال coupe du monde، ناس راهي في ال coupe du monde، وحنا نقعدو نعسو في الشعر، اللي شعرو كحل واللي شعرو صفر واللي شعرو منا ولا. هيا كي نهار اللي تتعلمو مليح وتدو العبر فماك نولو ملاح. الناس في ال coupe du monde، وحنا مازلنا نهضرو على الشعر، اللي شعرو طويل، اللي شعرو قصير، اللي شعرو باش تهضروا عليها. نتوما ما حد خطره ورا روحو زلاط ولا mais قلنا يا ودي مشي حق عليه، قلتوا لنا حرية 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 شخصية على محرز، واو لا على عطال مع وحده كاع زلاطه هضرنا عليها، قلتوا لنا حرية شخصية. والشعر تدخلوا فيه، نقص شعرك زيد شعرك، هذيك ماشي حرية شخصية. انا غير يجي شعرو مخلط ولا يدير لي تصويره زلاط مع وحده زلاطه كيما عطال، ماشي مع وحده زلاطه، هو زلاطه كاع زلاطه. انا راني يا ودي خليها.